لحظة ما تحطها هيك بجيبتك، هي حطها بالسطل لأنه لك حمقتي لي بجيبتك، خذها. شفتيها وقديش فيها؟ ايه فوق كمان، فوق بده كله هاد. إيه؟ بده كله هاد. التاني هونيك لقدام البيت خلصوا؟ ايه هوديك ليه ما اجى يهودوا وياكل؟ بلشت اخذ من البطاطا. طلع هاي منا جوز. ما ايه هاي منا جوزي هاي. فرجيني. لا مش يلا حط الصوص. هي أول تطلع عليها. مين بيطلع؟ لوين؟ ولا ولا وينه حسن يعني مثلا؟ حسن بتيزي. حسن مثلا بتيزي. اسمعي وينه عندها هيدا؟ اوه طيب بتشرطي انه في اطلع؟ لا شو بعرفنا؟ هي تعالي مشي معي بقى. مشي مشي يا حمود، جيب الخشبة بتاعك. وين؟ لك قديش لما كانوا جايين ياخذوهم عيطت علي. شو لوين؟ بدي اطلع على الشجرة. بطلع على الشجرة بعدين هون كلها هون. ها؟ ايه ما هو بدنا شي نهرون. واللي بدنا شي خشب تكون عالي كثير. يلا اعطيني. خدي اعطيني. اعطيني شوي ده اعطيني. شنو؟ ده ولا شيء. اعطيني. تصوري؟ يلا نحن جاي. رايحين؟ رايحين. شوفي إذا بالأرض عرفتي شو بعد. ايش تعمل هيك يا حمود؟ يلا امشي لهم. يلا ري اعطيني ايدي. ما في هونيك شو اسمه؟ هون الطريق هون. هاي بدنا نطلع عليها. بدي اجرب اطلع. والله. لا انا كمان انا فينا بطلع. Yan, kay amo din yan. Bumili lang yung ano, oh, may inanuhan lang sila. Bumili sila ng pinagbahayan lang. Eh, sartir.